إدارة النادي الأهلي بتسبق أي حد وبتجري بسرعة عشان تلحق تخلص كل حاجة، وكل ما يفيد فريق النادي الأهلي بيعملوه إدارة النادي الأهلي برئاسة بيبو. وطبعا إدارة نادي الزمالك خدت خطوة أخيرا صحت من النوم وخدت خطوة سريعة. أهلا وسهلا بكم أحبابي وأصحابي اللي بتابعوني من كل مكان. معكم عمر شيتوس من برنامج الكرة مع شيتوس. ويا ريت لو انت اول مره تتابعني ما تنساش تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب وفولو، وانا حابب الكل يشير الفيديو ده على قد ما يقدر لكل الناس عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. ويلا بينا نبدا حلقتنا. كرة مع شيتوس. واول حاجه حابب اتكلم عنها طبعا اداره النادي الاهلي برئاسه بيبو برئاسه الخطيب. هي اداره كلها بتسعى ان هي تعمل كل حاجه تفرح الجماهير بيها، وكمان ان هي تحافظ على فريق كره القدم بتاعها، وان هي تعرف تكون فريق جامد يعرف ينافس في كل البطولات، وكمان ياخد بطوله افريقيا وياخد الدوري، وكمان يوصل لكاس العالم للانديه، لان هم جربوا متعه فلوس كاس العالم للانديه والشهره والتاريخ، وكمان لعبوا مع احسن انديه في العالم. عشان كده اداره النادي الاهلي تسبق بمليون خطوة أي إدارة تانية. إن هي أول لما رجعت من كاس العالم للأندية أول حاجة عملها بيبو إيه؟ إن هو عاوز يحافظ على استقرار الفريق، عاوز يحافظ على نجوم الفريق، عاوز يحافظ على أحسن لعيبة عنده في الفريق. وهم مين؟ إمام عاشور، وسام أبو علي، إليو ديانج، وعندك شوبير حارس المرمى بتاع النادي الاهلي. دول عملوا لهم ايه؟ هيمددوا لهم عقودهم، هيجددوا لهم عقودهم، هيعلوا الرواتب السنويه بتاعتهم، هيعلوا الاجور بتاعتهم، هيخلوهم بدل ما هم فئه اولى هيخلوها فئه سوبر ستار، هيخلوها الفئه الاولى فوق الدنيا، هيخلوها كل حاجه. المهم ان هم هيحافظوا على الفريق، حتى لو هيدوهم فلوس من بره يكتبوا العقود بارقام ويبعتوها لاتحاد الكوره، وهم يدوهم ارقام تانية، يكتبوا لزيزو 5 مليون وهم اصلا بيدوا له 100 مليون. مش فارقه معانا، الدوله هي اللي تدور، لكن اداره النادي الاهلي بتعمل الصح للفريق بتاعها، وبيحافظوا على احسن 4 نجوم عندهم. طبعا وسام ابو علي نجم النجوم، وسام ابو علي من احسن رؤوس الحربه اللي انا شفتها بقالي فتره طويله قوي. ما شفتش نفس الستايل ده من بعد مصطفى محمد بتاع نادي الزمالك، وعشان كده فعلا وسام ابو علي فعلا لازم يخلوه في النادي الاهلي، ما يبيعوش، لان لو باعوه هيخسروه ومش هيعرفوا يجيبوا مكانه. وطبعا دي خطوه مهمه بالنسبه لاداره النادي الاهلي، ان هم خلاص قعدوا وسام ابو علي، خلاص هيدوا له الفلوس اللي هو عاوزها، خلاص هيقعد. بس ايه يا باشا، طالما فاضل لك كام سنه، لا زود عليهم سنه، زود عليهم سنتين، المهم ان احنا هنديك الفلوس اللي انت عاوزها بدل ما تحترف، عشان احنا عاوزينك في الفريق. وهو الواد مرحب جدا وسام ابو علي، لان هو فعلا لقى نفسه في النادي الاهلي، لان هو قبل ما يجي النادي الاهلي كان واقع وما كانش اي حد يعرف عنه اي حاجه، بس هو برضه هو اللي عمل نفسه. والنادي الاهلي زود له كتير قوي لما جه لعب مع الفريق ده ومع الكيان ده ومع اداره النادي الاهلي كمان، اللي هم بيوفروا كل حاجه، بيوفروا الفلوس، بيوفروا كل حاجه للعيبه وللجهاز الفني ولكل حاجه. عشان كده بيبو فعلا سبق وخد خطوه بسرعه اول لما رجع من كاس العالم للانديه، لان امام عاشور جاي له عروض كتير. خد يا باشا لحد 2000 لحد 2030 انت قاعد معايا، لحد بعد كاس العالم كمان اللي جاي اللي هو 29، لا هو كمان هيمدد لحد 2030. وعندك وسام ابو علي، وعندك اليو ديانج، تعالى يا باشا جاي لك الخلود، لا ما مش هتروح الخلود، انت قاعد مع فريق النادي الاهلي لان انت نجم. اليو ديانج في نص الملعب لا فرده تقيله، اليو ديانج في نص الملعب النادي الاهلي فرده تقيله، هو ومروان عطيه وبين رمضان وامام عاشور. لا انا مش هتكلم على اللعيبه، انا بس خلينا في ايه، في المواضيع بتاعتنا عشان ما نخشش في موضوع النادي الاهلي، لان انا فعلا بعاني مع اداره نادي الزمالك. فخلينا دلوقتي في موضوعنا مع اداره النادي الاهلي، ان هم وفروا كل حاجه للعيبه. حتى مصطفى شوبير، يا راجل مصطفى شوبير قاعد على الدكه ومن احسن حراس المرمى. مصطفى شوبير اللي قاعد على الدكه من احسن حراس المرمى، وكمان هو هياخد فرصته الفتره اللي جايه، لان مصطفى شوبير حارس مرمى تقيل احسن من ابوه بمليون مره. مالناش دعوه باحمد شوشو، احنا خلينا في مصطفى شوبير. ده لاعب خلوق ولاعب نجم، وكمان عرف كمان ان هو يخلي نفسه احسن من احسن حراس المرمى اللي موجوده في مصر، مع انه ما بيلعبش كوره، مع انه ما بيقفش. اول لما بينزل الماتش اللي بينزل فيه مع النادي الاهلي بيفرق مع النادي الاهلي. لو الشناوي اتصاب وقعد، والشناوي ينزل بعد، وشوبير ينزل بعد 10 شهور ولا 20 شهر ولا سنه، ينزل برضه بيبقى احسن من الاول. يبقى كده ده بيلعب على نفسه، دوت بيقوي نفسه، دوت بيخلي نفسه من احسن حراس المرمى. عشان كده مصطفى شوبير من حقهم ان هم يجددوا له، لان مش هيلاقوا حارس مرمى زي مصطفى شوبير. ونيجي بقى كمان ايه، عندك
بن رمضان، وعندك اليو ديانج، وعندك مصطفى شوبير، وعندك زيزو كمان بقى تيجي تقول لي ده بيجي له عروض ايه يا باشا؟ ده لسه ماضي 4 سنين. زيزو هيجي له عرض، والنادي الاهلي بالسذاجه اللي هو فيها قوي اداره النادي الاهلي ان هم يبيعوه. ده يا راجل واسامه ابو علي لو جاله عرض خيالي مش هيبيعوه، ده لو جاله 10 مليون دولار مش هيبيعوه، هيروحوا يبيعوا زيزو اللي هو لسه واخده من قلبك، لسه واخده من نادي الزمالك فري. يا راجل ده احسن صفقه عملوها مع النادي الزمالك، خدوه من قلبك. امام عاشور اللي احنا زعلانين عليه واللي هو احسن لاعب في مصر، وانا بقول عليه احسن لاعب في مصر، ما خدوش منك. انت هو جالك امام عاشور وانت ما عرفتش اصلا تاخده وما معكش فلوس، انت اصلا اداري فاشل، انت اداري فاشل. عشان كده هو راح النادي الاهلي، بقى امام عاشور في النادي الاهلي. واشرف بن شرقي انت ما رضيتش تجيبه ورحت جبت مشلاك تقول لي ب 700,000 دولار ولا ب 800,000 دولار، وما رضيتش تجيب بن شرقي بمليون و100 دولار. لا يا راجل، وفرت ايه؟ وفرت 400,000 دولار، وبعد كده مشلاك مشي وهياخد العقد كامل، هياخد له بتاع مليون ومليون بيشتكيك. يا راجل اقعد ساكت بقى، وعمالين تضحكوا علينا وتقولوا مكتمين على الاسرار، مكتمين على الاخبار، مكتمين على الصفقات، مكتمين مش عارف ايه. جون ادوارد ده هيخرب الدنيا، جون ادوارد هيولع الدنيا. انا كزملكاوي مش متفائل. عشان كده نرجع تاني لمرجوعنا ونرجع تاني للنادي الاهلي. النادي الاهلي بيبو بياخد خطوات سريعه. ونكمل بقى اخبار نادي الزمالك بعد موضوع حسام عبد المجيد اللي هو عاوز يحترف، وطبعا جاي له عقد بمليون دولار، وخلاص الاحتراف خلاص فشكل وخلاص مش لاقيين له اي عروض خالص، وهو بس عاوز ايه؟ بيعمل مشكله مع اداره نادي الزمالك عشان اذا كانوا يزودوه ماديا، او هو ان هو كمان ايه؟ مخلص بقى مع النادي الاهلي ومش عاوز يجدد وعاوز يلعب السنه دي ويمشي السنه الجايه ويروح النادي الاهلي فري. نفس موضوع زيزو هيبان الموضوع في الخطوات اللي جايه، لان فعلا حسام عبد المجيد مش جاي له اي عروض قويه، وحتى العرض اللي جاله اذا كان بمليون دولار وكمان مش عرض قوي وما كملش، وخلاص الفريق مش عاوزه وخلاص الموضوع اتفشكل. عشان كده موضوع حسام عبد المجيد نسيبه على جنب ونكمل باقي اخبار نادي الزمالك. اداره نادي الزمالك خلاص الحمد لله خدت خطوه في ايه؟ مش في موضوع حسام عبد المجيد خالص، ده هم نايمين في موضوع حسام عبد المجيد ومش عارفين يجددوا له. خدوا خطوه في ايه؟ ان هم الحمد لله اداره نادي الزمالك برئاسه الكابتن حسين لبيب يوجهوا الشكر للكابتن ايمن الرمادي هو والجهاز الفني بالكامل. خلاص الراجل قاعد من بدري مستني ان هو يقولوا له سلام عليكم، هم كانوا مستنيين بقى يجي مدير فني جديد، فالحمد لله ان احنا دلوقتي هنخش في موضوع المدير الفني الجديد. فخلينا دلوقتي في الجهاز الفني هو والكابتن ايمن الرمادي، خلاص اداره نادي الزمالك وجهوا لهم الشكر. هم بس لا، وكمان الجهاز الطبي بالكامل برئاسه الدكتور محمد اسامه خلاص وجهوا له الشكر، مع ان الدكتور ده معانا بقاله 8 سنين وكان صراحه من احسن الدكاتره، بس اخر سنه مش عارف ايه اللي حصل، كل اللعيبه اصابات واللي بيتصاب ما بيرجعش تاني، الجفال يتصاب ما رجعش تاني، مش عارف مشلاك يتصاب فتره طويله ما رجعش، مش عارف دي مين يتصاب، فاللعيبه عماله تتصاب وما بترجعش، فكده في مشكله في الجهاز الطبي. فدي برضو خطوه كويسه، بس هنشوف بقى هيجيبوا مين هو الجهاز الطبي اللي جاي بالكامل، لان هم مشوا الجهاز الطبي بالكامل برئاسه الدكتور اسامه حسن. وطبعا برضو نكمل معانا اخبار نادي الزمالك وهم الصفقات الجديده اللي نادي الزمالك خلص معاها بالفعل، وهم اولهم طارق حامد طبعا اللي جاي لك فري وخلاص خلص احترافه وخلص عقده وجاي لك فري. هو جاي يختم نهايته مع نادي الزمالك، لان هو هيجي يلعب له 2-3 بكتير قوي، ده لو لعب ال3 واخره هيلعب مع نادي الزمالك 2 سنين. طبعا طارق حامد، ومعاك محمد شريف مهاجم النادي الاهلي سابقا برضو جاي لك فري، وعندك احمد شريف مهاجم فاركو برضو انت خلصت فيه، وجاي لك مين بقى؟ حمزه علاء حارس مرمى النادي الاهلي سابقا، ودوت طبعا اللي انت برضو بتخلص فيه دلوقتي. هم دول ال4 لعيبه اللي نادي الزمالك خلص معاهم حاليا. وطبعا كلنا عارفين ان البنك الاهلي كان عاوز مصطفى شلبي، وطبعا جماهير نادي الزمالك عملت حفله ان مصطفى شلبي جاله عرض، وطبعا كانوا عاوزينه يمشي، لان طبعا مصطفى شلبي في اخر فتراته ما كانش كويس مع النادي، ولا كان كمان بيأدي بطريقه كويسه مع النادي، لان فعلا جماهير نادي الزمالك قلب على مصطفى شلبي بقى لها اكتر من سنه، لان فعلا خلاص جابوا اخرهم مع مصطفى شلبي. لكن طبعا اداره نادي الزمالك وكمان معاهم احمد حسام ميدو وحازم امام مش عاوزين مصطفى شلبي يمشي، عشان كده رفضوا العرض اللي جه لمصطفى شلبي من البنك الاهلي. وخلاص مصطفى شلبي قالوا لك ده عمود اساسي فريق نادي الزمالك وقاعد مكمل. عشان كده حابين برضو نكمل اخبار النادي الاهلي، وفي 6 لعيبه هيمشوا من النادي الاهلي. شوف النادي الاهلي ممشي مين؟ ممشي نيدفيد
وممشي عمر الساعي ما لحقش يلعب كرة وماشي، وطبعا كان النادي الزمالك هيموت عليه. وكريم نيدفيد ماشي برضو لان هو مش هيعرف يلعب وسط النجوم اللي موجوده دي كلها. وطبعا عندك كمان رضا سليم ومحمد عبد الله واحمد رضا لاعب نادي الزمالك سابقا، وعندك خالد عبد الفتاح. دول طبعا برضو من ضمن اللعيبه اللي ماشيين، عشان كده النادي الاهلي ممشي 6 ومعاهم كريم نيدفيد ومعاهم عمر الساعي. طبعا ال6 لعيبه دول كلهم طالعين اعارات، مفيش بيع يا باشا ومفيش فري، مفيش حاجه اسمها فري، كلهم رايحين اعارات، هيروحوا اعارات. وطبعا النادي الاهلي لو عاوزهم هيجيبوا، لان فعلا مفيش في الدوري المصري احسن من ال6 دول. لو النادي الاهلي سابهم طبعا هتحصل مشكله. ده غير كمان عندك احمد عبد القادر لحد دلوقتي بيحاولوا يخلصوا معاه، هو وكريستو برضه بيخلصوا معاه، لان لحد دلوقتي الاثنين مش عاوزين يطلعوا اعارات، عشان كده هم لسه معاهم مشكله مع اداره النادي الاهلي. لكن النادي الاهلي واداره النادي الاهلي هتحل المشكله. وهو ده كان موضوعنا النهارده، وحابب افكركم ان انا كنت بتكلم عن اداره النادي الاهلي وبيبو، وكنت بتكلم عن اداره نادي الزمالك وحسين لبيب، ان بيبو سبق بكتير قوي وخد خطوات كتير قوي لفريقه ولناديه، وحسين لبيب يا دوبك لسه صاحي وخد خطوه يا دوبك اخيرا لنادي الزمالك. وعشان كده حابب اشوفكم في حلقه جديده، ويا ريت لو انت اول مره تتابعني ما تنساش تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب وفولو، ويا ريت تشيروا الفيديو ده على قد ما تقدروا لكل الناس، عشان حابب اشوفكم في حلقه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.